السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نوريكم لو ليسور ا فابور، ونعطيكم رايي فيه بالضبط. هاد الليسور اللي داير ضجه في لي ريزو سوسيو ونوريكم لي زوطخ اباري نستعملهم باش نشف شعري مون كوتيديان. كاين مام اون بروس، دوك نوريها لكم. هي جينيال، هي لا بروس اللي فادتني كتر. سي اون بروس سوفلونت، مي شريتها بريسك استغنيت على لا كوافوز، دوك بعد نحكي لكم عليها. دونك لو بوت تاع هاد لا فيديو ان شاء الله باش سارتان فيلي راهم يجهزوا ولا باش يدوا اون ايدي على لي زاباري اللي يشروهم في الجهاز تاعهم، ويدوا ولو بوت كيما قلت لكم الافاده. دونك نبدو تو سويت مع لو ليسور ا فابور. دونك هذا سي بروفيسيونيل هارس صالون ستيم ستيلر. بالك شفتوا دي فيديو عليه بارتو في الفيسبوك في اليوتيوب اللي شاكرين فيه. دونك انا في الديبار ما كانش انا ديسپونيبل اون الجيري، شريته صافي واحد ان اون اي دمي ولا 2 ans. دونك سي اون بيريود سوفيزونت باش نعطيكم رايي فيه جو بونس. دونك انا كومونديته من ان سيت في لترونجي، خلصته اون سوم دو 38 اورو جو بونس هكاك. دونك هذا سي ان ليسور اللي يخدم بلا فابور. شايه لا ديفيرونس بينه وبين ليسور نورمال؟ هي يقولوا باللي اللي يخدم بلا فابور سي ما يحركش الشعر. انا افون جافي ان ليسور بابيليس، ما كنتش نستعمله بزاف. افون لي في كيما قلت لكم جافي هاد لو ليسور بابيليس، ما كنتش نستعمله بزاف خاطش لي بلاك تاع هي سيرت لي بلاك جايين اون تيتانيوم، ويقولوا باللي ما يحرقوش بزاف الشعر. مي كان عندي اون ديفيكولتي من نجي ندير به لا ميش. هاد البو يحرقني في الجبهه تاعي. دونك افون ميم انا دو طون ان طون جو ليس مي شوفو، ماشي طول طون. دونك هذا il est bien، بصح كاين البديل اللي خير منه. كملوا لي في مع لو ليسور ا فابور. قلت لكم انا كومونديتها من ان سيت في لترونجي. لا ليفريزون صح جاتني ليها في لترونجي، عند خاصكم يكون عندكم ادريس وين تليفرو. مي دوك نعطيكم البديل بيسكو الي ديسپونيبل اون الجيري. داك الوقت ما كانش كاين هنا. انا شفت عليه لي بوبليسيتي بارتو، قلت جو لو تيست، شفته بلي افيكاس. دونك قلت جو لو تيست. دونك هو يجي كوم كونسويت، يجي كيما هكا. نتحلو هاو لو ليسور هنا، يجي لو ليسور ويجي سمحوا لي البنات. انا استعملته بيان سور. ويجي معاه يجي معاه هذه باش تعمروا بها لو ليكيد ولا هو تستخدموه سوا بالماء، دو بريفيرونس الماء المقطر لو ديستيلي. سينو تنجمو تستعملوه هو بروفيسيونيل اير سيستم ستيلر نورمالمون ارغان، يخدموا به بزيت ارغان تانيك. انا صافي ما استعملتش به زيت ارغان، جامي جربت به زيت ارغان. دونك يجي كيما هكا، يجي هكا لا مارك هنا بروفيسيونيل اير، سمحوا لي. دونك يجي ينحل هكا هنا لداخل. كاين وين تشعلوا وتطفوا، كاين وين تزيدوا لا طومبيراتور وين تنقصوا لا طومبيراتور. لا طومبيراتور فيه فريمون elle est élevée jusqu'à 250 degrés ou plus je pense. انا توجور نستعمله 180 200 ماكسيموم. فيه هادي تعمروها بلو ليكيد تنقلع منا بهاد لو بوطون، تزيروا عليه هكا طير. فيها هنا كي الاخر تحلوها منا وتعمروها لابواط اللي تجي معاه. تعمروا بهادي، تعمروها بالماء المقطر دو بريفيرونس لو ديستيلي. تعمروها من بعد تردوها، تحطوها هنا وتضغطوا هكا. دونك ابري مي تشعلوه غادي تحدوا لا طومبيراتور اللي راكم باغيينها. وكاين اوتر شوز، كاين هاد لو بوطون
هاد لو بوطون نجمو ديروه في تبلعوا لا فابور كاين انديكي ولا ديروا لا فابور ماكسيموم. دونك نفوتوا رايي فيه. دونك لي في شوفوا انا غادي نعطيكم رايي فيه بصراحه. دونك انا مستعملش بزاف لو ليسور سيرت، مي اللي شريت لا بروس اللي غادي نوريها لكم بصح يلي بيان بارابور او ليسور نورمال، يلي بيان تحسوا شعركم ما نحركش. هذيك اللي يديروا في لا بوبليسيتي ان سول باساج والشعر يولي كي الحرير، جو بونس ما كاش منها هذيك دو باساج عاد تشوفوا ليفي سور شعركم. سيرت يولي بريون جاي خفيف. دونك ساشون كو انا في لا بوبليسيتي يديروا وحده شعرها خشين، دونك انا شعري خفيف، شعري جاي فريزي مي خفيف. و ابري دو باساج كيما قلنا لي في هذيك لا بوبليسيتي اللي يديروا ان سول باساج وتشوف الشعر شعر خفيف والشعر بريون ولا جو بونس ما كاش منها يزيدوا شويه في لا بوبليسيتي. انا ساشون كو شعري خفيف وجاي فريزي à partir de deux passages تحسوا فريمون هذاك ليفي اللي راكم باغينه. autre chose هو ما يحركش الشعر، تحسوا بلا ديفيرونس مي يديروا ليساج par lisseur normal et le lisseur à vapeur. هذا هو رايي ليه فيه. و il est actuellement disponible في سيت جوميا. درت هاد لا فيديو بالضبط في هاد الحين بيسكو سيت جوميا راهم دايرين بروموسيون ريدكسيون، ولقيته شفته في لاباج تاعهم il est moins cher je pense à 7000 et quelques. كانوا ديجا حاطينها 9000. دونك راهم دايرين له بروموسيون. اللي راها انتريسي با ليسور فابور ننصحها لي في وتستعمله سوفون، ننصحها تشريه زعما كي لي افيكاس il est pratique و il est efficace. انا ما نستعملش بزاف غير ساشون كو راه عندي لا بروس اللي قلت لكم عليها، دوك نوريها لكم في لافير لا فيديو. هي اللي خلتني نستغني على لي زوطخ اباري وشعري خفيف بلا بروس ويعطيني ليساج بارفي. La seule différence entre le lissage par le lisseur et la brosse, le lisseur يديروا le lissage تاعكم بالليسeur il tient bien يشد لكم كاع على 3 jours une semaine. La brosse c'est juste هذاك l'effet تاع 2 jours ولا و après. هذا هو رايي لي فيه. il est bien كيما قلت لكم. اللي راح تجهز ولا تانجاجي علما ان قلت لكم باللي راها كاينه بروموسيون في سيت جوميا. دونك اون باس او دوزيام برودوي اللي راني نستعمل اباري راني نستعمله بور مون كوتيديان. لي في كيما قلت لكم انا جامي استعملت فيه زيت ارغان. كاين اللي يستعمل زيت ارغان باش نعطيكم رايي ما نقدش استعملت فيه غير الماء لو نورمال. هي دو بريفيرونس il faut le remplir par l'eau distillée وهذاك لو ريزرفوار دو بريفيرونس توجور تفقدوه ابري لو ليساج خاصش اللي يكون عندهم لي شوفو لون باش يكمل رابيدمون. لو دوزيام سيشوفو اللي راني نستعمله سوفون غير هو هذا il est puissant. c'est la marque Philips انا الاسرها رايحه. il est puissant. توجور من نخرج من الدوش نشف به هو شعري و il est bien. شريته moins cher je sais pas est-ce que c'est l'imitation ولا c'est le vrai mais شريته البنات اللي يسكنوا في هران شريته من مدينة جديدة ومارشي تاع الحوت. خلصته هذاك الوقت صافي 2 ans. خلصته à 3500 ولا 3800 même pas 4000 وراه شاد لي. Après les filles photos l'appareil نستعمله pour onduler شعري les cheveux de temps en temps bien sûr ما نديرهاش chaque jour. donc كاين هذا appareil c'est une imitation je pense de d'un autre appareil de grande marque je pense Nîmes ou je sais pas راح لي le nom تاعها. هذا شريته من un site chinois ما خلصتهش غالي خلصته واحد 17 يورو ولا. عجبني مي فيه بليزيور امبو. ها هو لاباغي كي داير تشعلوه منا ديرو 0 1 2
على حسب لا température اللي راكم باغينها. il est bien, il chauffe rapidement وتستعملوا chaque embout اللي بغيتوه. هذا de 32، هذا فيه diamètre من 32 et 18 اللي بغوا des ondulations diamètre élevé، وهذاك صغير des ondulations. تلصقوا هكا لومبو هنا، سمحوا لي البنات راني راه شاده الكاميرا بيد، هذا يدخل هنا وتبرونشوه وديروا لا طمبيراتور اللي راكم باغينها. هذا ما على باليش غادي تلقوه هنا في الجيري، غير عقلوا على لا مارك. هذا لو غون باش ما تحرقوش شعركم اللي يجي معاه، هذا ملي استعملته بليزيور فوا. هيا لا مارك اون سي جامي تلقوه، اسمه دودو. مي كما قلت لكم سي اون ايميتاسيون دان بوكلور دون غراند مارك. سينون لي في لا ما لقيتوش هذا، كاين سولوي دو بابيليس جو بونس جاي كونيك، جاي داير كيما هكا، جاي من فوقا جو بونس داير كيما هكا، جاي من فوقا ديامتر شويه عريض وتحتها جاي لي بغا يدير دي زوندولاسيون صغار. بابيليس كاين تانيك دوزيام مارك جو بونس ريمينتون، هادوك ملاح. لكم لو بوكلور تاع بابيليس ولا ريمينتون تلقوهم عن بري دو 5000 et quelques، ما يديباسوش 5000 6000 ولا. في لافان لي في نوريكم لا بروس اللي قلت لكم استغنيت على كاع لا كوافوز، ميم استغنيت على لي زوتر. ملي شريت هاد لا بروس ميم لو ليسور وليت نستعمله كو رارمون. هادي من نخرج من الدوش je lisse mes cheveux dans 3 minutes, maximum 5 minutes. 5 minutes avec un lissage parfait. كلي راكم خارجين مع لا كوافوز. دونك هذه سيل دو بابيليس، سي اون بروس سوفلونت. كاين لي في كاين هنا كاين تاع 800 وات وكاين 1200 وات، هما دايرينها ملتي ستيلي، تنجموا تنشفوا بها شعركم، تنجموا ديروا بها دي زوندولاسيون. مي انا نستعمل غير هذا الامبو، هذاك هو لو بلو براتيك. ها هي لي في، هذه دار منا تبدلوها بعد لصق هاك منا تشعلوها، تنجموا تزيدوا لا طمبيراتور ولا تنقصوها. انا توجور نديرها ماكسيموم طمبيراتور. ميم لي في اللي شعرهم شويه جاي غليظ تنجموا ميم لي زوندولاسيون ديروا هذاك لي في ويفي هذاك، تنجم تجبدوا شعركم ديروه اوندولي اون ميم طون. دايرينها بيسكو سي اون بروس ما تنغبنش مي تقعدوا تنشفوا شعركم كوم راكم تمشطوا. حاجه الزوجه كاين هادي لا بغيتو لي هادوك لي زوندولاسيون يشدوا في التالي تاع الليساج ملي تجبدوا شعركم وزابيي هنا، هذا باش يخرج لير فخوا. يديروا لير فخوا هادوك لي زوندولاسيون تاع التحت يشدوا بلوس. دونك هذه هي لا بروس سوفلونط اللي بغيت نوريها لكم تاع بابيليس، اللي شريتها ما غاديش نندم عليها. انا توجور خلصتها من هذاك لو سيت اللي قلت لكم عليه، اسمه سي ديسكونت. سيت ليفريزون خص واحد يكون عندكم اون فرانس ولا في لترونجي. دونك خلصتها بواحد 38 اورو ولا ميم با جو بونس، مانيش عاقله. دونك aux alentours de 30 à 40 maximum 40 اورو. تلقوها هنا، كاين اللي يجيبوها، كاين بليزيور ماغازان اللي راهم يجيبوا لي برودوي بابيليس فرونسي. كاين لي في اللي يسكنوا هنا في ارن، كاين ماغازان سيت مارك و دو بوست في مليون، ولا كاين هذاك تاع فارماسي بوزيان دي فوا يجيب لي برودوي بابيليس. ميم تلقوا عنده لو ليساج ا فابور تاع بابيليس، هذاك اللي فيه زوج، كاين واحد صغير واحد كبير معاه، هذاك تاني كي لي بيان مي il est un peu plus cher على اللي وريته لكم. يطلقوه 12500 13000 ماكسيموم. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم لي في، بغيت نبارطاجي معكم لي زاباري بور لي زاباري اللي تستعملوهم. نجم تديهم اي وحده، كوم تديهم وحده عروسه في جهازها. ومنين نستعملهم انا بغيت نفيدكم بهم.
هذه هي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله نتلاقوا في فيديو جديده. الا عجبتكم لا فيديو ما تنسوش ديروا لايك لا فيديو، اشتراك في القناه، حتى نتلاقوا في فيديو جديده ان شاء الله. السلام عليكم.